هو تيست تاني اللي هو ايه لا لا ولا تعالى اهو. ايوه راحت لما قريتني من شويه حد بقى لابس جلافز يفتح لها بقها عشان تعوره. يفتح لها بقها. ايديكوا يا جدعان عشان تاخد بق بس كده تغطينا اهو. هي بصراحه يعني انا عايزه افتح البق. هنضغط كده اهو خلاص. بعد كده هنشيل ايدينا. رجعت طبيعيه اهي. يبقى ده صح نورمال ماشي. هيقول لك قبل السبرينج تايم ده بتعمليه فين؟ بتعمله بقى انا عايزه اعرف بتاعت عينيها دي فين. نعم عايزه اعرف بتاعت عينيها فين. تعالي يا بنت. الإبس كريرة الشعيرات أغنية إبس كريرة هتعملي كده بكل بساطة. برضه امسكها اهو. انا كده إبس كريرة كل إبس كريرة. الميوكاس ممبرين بضغط بسنين ايدينا كده ماسكاهم كده وبعد كده بعمل كده. حلو. بعد كده عندنا استنى عشان ورا اسماء. يا أمنية بصي يا اسماء افتحوا يا أمنية. افتحوا بصي يا اسماء الكاميرا على الميوكاس ممبرين. لو رجعت في الطبيعي رجع اهو نورمال كده خلاص نورمال. ماشي تعالي بقى نعمل الخط ماشي. نعمل بس الاول نحدد مكان اللارنج. مكان اللي انا ماسكاه ده الفارنكس عشان بتبلع عادي. بعمل سوالوينج تيست. بتغطي عليها كده بتبلع صح؟ بلعت اهي. لا انا مش عارفه فين بتشيلي ايدك اهو. شايفه دي؟ لا انا مش شايفه. اضغطي هتلاقيها بتبلع. ده السوالوينج تيست. يا شيماء بتضغطي هنا ليه؟ اضغطي هنا. بتضغطي ايوه انا بتكلم مليون. يا جماعه انتوا كنتوا تعملوا الكوف تيست. انا بتكلم على السوالوينج تيست. السوالوينج تيست بيقول بنضغط على ايه؟ بص ايوه في نوع اثنين تيست. السوالوينج تيست والكوف تيست. السوالوينج تيست يعني تبلع. الكوف تيست بتعمل كوف. ايوه هنا فعلا قدامي قدام عشان ده قدام يبقى ده كده ده فارنكس. السوالوينج تيست اللي احنا هنعمل لارنكس كوف تيست. يبقى كوف تيست اهي. المكان اللي اصلا هيبلع يا جماعه. هتبلع. اضغطي عليها تبلع. اضغطي على الفارنكس هتبلع. ثاني شويه لا عملت صح بس كده. حطي ايدك. يبقى ده كده اسمه السوالوينج تيست. لو قال لك روح اعملي سوالوينج تيست هتحطي ايدك هنا. قال لك روح اعملي كوف تيست يبقى تحطي ايدك ورا. استنى اطلعي. ما ينفعش يا جماعه كده. هتموت. واحده تعمل لها سوالوينج تيست تعمل لها كوف والله هتموت. هو بمنتهى البساطه هو اصلا ايه هو ايه اساسا مجرد ما البقره مجرد ما تقفلي الهواء خالص يبقى هي كده انت هشغلها بعدين نزلي. بس بتعملي بقى ايه من عند التراكيه. بتاخدي نهايه التراكيه واول اثنين رينج من سوري نهايه اللارنكس واول